Well, yesterday it was mostly electing the committee for the conference. The day before it was electing the president. It was Abdulatif Al-Makki. The second day, electing the committee. It's made up of five women and five men, and that was approved. And discussing the method of voting on the different proposals, whether it will be the whole proposal or one article at a time, and voted for approving electronic voting. So organizational issues in the morning. And then the president presented the executive report, and the financial report was presented as well. Then they were discussed and approved very late last night as well. So today they will be starting on. There are a number of proposals, the political one, the social one. They will be presented and discussed today. And tomorrow they will be reviewing the internal regulations of the party, if there are going to be any amendments, and there will be elections tomorrow. Okay. Of course, I mean, the financial side of things is obviously one of the most important to a lot of people in the country. Could you tell us a little bit about what exactly was agreed upon yesterday and how Nahda is planning for the future in economic terms? The financial report is obviously about Nahda itself. It's not about the economic policies. That's going to be one of the things discussed today. The financial report is the executive presenting how it's spent money over the last period, etc. So everything was presented and audited by a committee. Yeah. What do you expect to see today? There are a lot of important issues. The time is very short. That's one of the issues for this conference. But on the political paper, discussions of political alliances for the future, for not just 1 year, for the next 5-10 years, the political system, evaluating the political situation. There'll be the social one, which will deal with various things, including education, women, family, youth, mosques, culture. So there's a lot to be discussed. Many people have talked about this Congress about being the first public Congress. So will journalists be allowed into these meetings? Yesterday, journalists were allowed into the presentation of the executive report, and that will be published as well after the amendments that will be included after the discussion. But in order to allow discussions to happen openly and freely, the decision was to not have that open to the press for this Congress. You never know, this is new for everyone in Tunisia, having such conferences and having them open. So maybe in the future they will open You predict they'd be more, more but I open. think it's too soon this year. It's already a change that's happened, opening some of the sessions and inviting others. So maybe in the future they'll be more open, hopefully. Okay. Thank you very This meeting, Welcome. Sorry, one more question. This meeting is also the opportunity for the new generation of activists to show. Yes. Do they have a special weight, a special role in this Congress? The youth? Yeah. Yeah, this will be one of the things discussed, how to integrate them more into the party, because they play a great role, but they need to be integrated more into decision-making bodies. So that's something we recognize. They have raised that, and it's recognized by everyone. For instance, in the way the delegates were elected to represent the members, there was a quota, a low one, I have to say, but it's a first step to have for all any 5 delegates, there must be at least one woman and at least one young person under 35. It's still maybe not high enough, but it's a first step, and so they are present there to push for a greater role, and that's recognized, and hopefully they will be involved even more in the future. المؤتمر في اليوم الثالث، وشنو النقائص اللي لازم تتعلموها في المرات القادمة إن شاء الله. والحمد لله أنا شخصيا أعتبر أن مؤتمرنا كان ناجح بكل المقاييس، وخاصة مسألة الحضور ومسألة الجماهيرية ومسألة الإقبال متاع المناضلين من حركة النهضة ومن غير حركة النهضة. المسألة هذه ربما هي إيجابية، ولكن في نفس الوقت سببت لنا في بعض المشاكل، لأنه التوافد كان بحجم أكبر ما كنا نتوقعه، أثر ربما على الجانب التنظيمي بعض الشيء. هذه أول مرة الحمد. الحركة تنظم يعني تظاهرة بهذا الحجم وبهذا الحضور وبهذا الإقبال. إن شاء الله نتعلم من بعض الأخطاء والنقائص اللي وقعنا فيها في المرات القادمة إن شاء الله. لكن أعتبر أنه كل الناس تقريبا أجمعوا على أنه كان ناجح في معظم الجوانب نتاعه، وخاصة في المستوى السياسي، الخطاب الهادئ والخطاب التوافقي والخطاب التوحيدي اللي قدموه معناها قادة الحركة ومناضلي الحركة لكل أطراف في المجتمع التونسي، في البلاد وحتى خارج البلاد. نحن مددنا أيدينا من خلال المؤتمر هذا، اعتبرناه منبر لنؤكد أن حريصين على أن تونس لابد أن تبنى بكل أبنائها وبكل أحزابها وبكل الاتجاهات نتاعها السياسية وغيرها. بالله آخر حاجة، دور الشباب. أنا لاحظت اللي الشباب malgré اللي هو معناتها فما برشا شباب في هذا المؤتمر، إلا أنه دوره اقتصر على أنه يقف في الباب يعدي العباد ولا معناتها دوره ياسر محدود. ونقطة أخرى، قبيلة كنت نتكلم مع واحد هذا عضو في لجنة الإعلام، حكيت معاها على الأحداث اللي صارت، قال لي صحيح عندنا بعض الشباب اللي يلزمهم شوية تأطير بين شنو تنجم تعليقك على الحكاية دي؟ معناتها ال réaction نتاعهم كانت شوية exagérée par rapport شنو اللي صار. انا نقدر انه اي جهد يبذل في العمل الضخم هذا يعني هو محترم ونعتبره عمل نضالي. ما فماش فرق بين قيادي وبين اي انسان حتى لكن ما ريناهمش في اتخاذ القرارات او في النقاشات. او باش نوصل لك، انا نعتبر انه اي جهد قام به اي شخص في العمل هذا وفي الحفل هذا الكبير، العرس هذا النهضوي الكبير، نعتبره معناها عمل نضالي، وشخص معناها نعتبر الشخص اللي قام به هو مناضل حقيقي مهما كان حجم الجهد، مهما كان الموقع اللي اتصل به. المسألة الثانية هو أنه ربما غياب حضور الشباب في بعض المواقع القيادية أو لنقل معناها الهامة نسبيا في مستوى الهيكلي، أعتقد أنه هذا أمر مبرر باعتبار أنه الحركة يعني صارت لها قطيعة أو rupture طيلة 20 سنة مع مناضليها ومع أنصارها ومع ربما شباب، فوقعت قطيعة بين الأجيال نسبيا في فترة التغييب أو في فترة المحاصرة أو فترة المطاردة. الشيء هذا ربما أثر على غياب وجود وجوه شبابية في مستوى مواقع قيادية، لكن هذا إن شاء الله احنا واعيين به، وأعتقد أنه حتى اللوائح الاجتماعية والاقتصادية والسياسية اللي طرحت النقاش في المؤتمرات الجهوية السابقة للمؤتمر العام أثارت المسألة دي بجدية، وقالت لابد أن نحاول نعمل على ردم الهوة بين أجيال الحركة، بين الجيل التأسيس وبين الجيل ربما الشبابي اللي لم يناضل في صفوف الحركة وفي مؤسسات الحركة، باعتبار الحركة كانت غايبة على الساحة السياسية، ولكن الناس هذوما معناها ما يحملونه من أفكار ومن قناعات ومن مبادئ ومن إيمان بربما هذا المشروع السياسي الحضاري اللي تمثله حركة النهضة. الناس هذوما إن شاء الله سيحتلون ربما بفضل التراكم النضالي نتاعهم، سيجدون أنفسهم في يوم من الأيام في الصفوف القيادية وفي الصفوف الأولى إن شاء الله. احنا واعيين بالمسألة دي وسنعمل على أن نلقى لها الحلول إن شاء الله في القريب العاجل. آخر سؤال سامحني في تعبك، ما تظنش اللي فما بعض الشباب اللي هنا في حركة النهضة انفعالهم ساعات يعمل des réactions اللي الحركة كما تتحمل بعديك مسؤوليتها، ما تعتقدش اللي فما يلزم إعادة تأهيل، يلزم سيطر عليهم أكثر، يلزم حتى في المظاهرات ريناها اليوم، ريناها في ال réaction نتاع اللي صار، ما تظنش اللي يلزمهم تأطير بالكدا؟ نعم أنا أتفق معك تماما، يعني ربما ردود بعض أنصار الحركة خاصة من فئة الشباب في شيء من المبالغة، في شيء من التوتر، هذا كما قلت يرجع لأنه الحركة كانت غائبة على الساحة، لم تعمل على تأطير يعني كل مناضليها وكل أنصارها. ربما هذا سيقع تلافيه إن شاء الله في قادم الأيام. الاستحقاقات كثيرة على مستوى الساحة السياسية، النهضة اليوم أمامها برشا أولويات أو برشا تحديات، نجاحها في الحكومة، نجاحها في إعادة ربما ترميم صفوفها وإعادة بناء حزب قوي وحركة قوية قادر أنها تستوعب كل هالأعداد الكبيرة من المناصرين من المناضلين. ثم تحديات كبيرة، المسألة أيضا التربوية وتربية المناضلين على أخلاقيات معينة، على مبادئ معينة، هذا يتطلب شيء من الوقت، ولكن ما دام فما الإيمان وفما الاعتقاد أنه هذه مسألة أولوية وأساسية، إن شاء الله في القريب إن شاء الله سنتجاوز المسألة.